إن شاء الله تكونوا بخير مرتاحين. حنا ça va الحمد لله. اليوم واش راح نديرو؟ راح نديرو خبزه محشيه. انتم سميوها واش تسميوها، سميوها كيش، سميوها tourte، سميوها كيما تحبوا. انا سميتها خبزه ماريا، خاطر ماريا ما كانتش تاكل السلق، ولا ب les astuces اللي دارتهم الكل ولات تاكل السلق، ولات تحبو en plus، ماشي غير تاكلو، ولات تحبو وتحب تاكلو. Voilà واش راح نبداو. الخبزة هذه اكثر انا ننصح بها الامهات باش يديروها لولادهم، parce que مفيدة مفيدة مفيده، فيها فوائد، فيها السلق، فيها اللحم مرحي، فيها العظم، فيها فروماج، فيها طماطم، donc فيها les vitamines اللي يحتاجوهم الولاد الكل. ننصحكم تجربوها وتمدوها لوليداتكم. نبداو بالمقادير. اولا نبداو بالحشو تاع الاول. نسحقوا سلق، لحم مرحي. لحم مرحي مش لازم ياسر، حتى quantité صغيرة تكفي. هو الاساس تاعنا، اساس الخبزة تاعنا هو السلق. ثلاثة حبات عظام. نعم، بيضات، مغرف خميره، لا هذه تاع la pâte، هذه تاع العجينة تاعنا، ما نسحقوهاش دركا، نسحقوها من هنا. انا قلت راح نبدا بالحشو. الحشو تاعنا نسحقو السلق، لحم مرحي، 3 حبات عظام، نص كعبة طماطم ما قصيتها كاريات صغار، fromage. Alors واش نديرو؟ نبداو اول حاجة، وثلاثة سنينات توم، نسيت ما حطيتهمش، 3 سنينات توم. اول حاجة راح نبداو نديرو la farce. اول حاجة درتها حطيت سنينات تاع التوم يتقلاو. حطي ماما اللحم مرحي، صبية ضربه واحدة، صبية، لا صبية هاك هاك. Voilà. Voilà، حطينا اللحم مرحي مع الثوم. مع الثوم يتقلاو. Voilà، نزيدو عليهم كركم. ملح. ملح، حطي ماما ملح، صافي، والفلفل اكحل. Voilà، هكا. هكذا نخليهم يتقلاو، بعد كده نرجع لكم. Voilà، بعد ما تقلى اللحم تاعي مليح، نزيدو عليه الطماطم. حطي ماما، صافي. Voilà، نحطو عليه السلق. السلق، السلق وليت نحب السلق. السلق جوز ربطات، هما يبانو quantité mais كي تبكي ولا شوي شوي. Voilà، نغطي عليهم ونخليهم يتقلاو، و même temps نروح نوجد la pâte تاعنا. بعد ما حطيت اللحم والطماطم والسلق يطيبوا، entre temps راح نوجد la pâte تاعي. واش راح نحتاجو في la pâte؟ بسم الله. نحتاجو اول حاجة كاس حليب يكون دافي. نص كاس زيت. الكاس انا تاعي يهز 250 مليلتر، نتوما ديروا بالكاس اللي يساعدكم، l'essentiel يكونوا نفس القياس. كاس حليب دافي، نص كاس زيت، مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف كبيرة تاع لحظه. اسمعي ماما، وين المغرف تاع السكر؟ اعطيني السكر، صحيتي. مغرف ماهيش معمره مليح سكر، صحيتي ماما. Voilà، يعطيك الصحة. نخلطوهم مليح، نخلطهم مليح بال fouet، نخلطهم مليح مليح حتى يتجانسوا مع بعضهم المكونات. Voilà، الفرينة حنديروها دركا. الفرينة راح نزيدو بالعقل، الفرينة نزيدوها par étapes، ما نزيدوهاش، ما نحطوهاش مرة واحدة. Voilà، راح نغربل دركا الفرينة، وما تنساوش تحطوا مغرف خميرة الحلوى، خميرة الحلويات، مغرف صغيرة معمرة مليح، هي اللي راح تزيد تخفف. سناي ماما، سناي. Voilà، راح نغربل الفرينة. الفرينة ما تحطوهاش ضربه واحدة، حطوها par étapes. نحطو à chaque fois نزيدو الفرينة، نبقاو نحركو نحركو حتى وين تولي عجينه نقدروا نعجنوها بيدنا، même حتى تكون عجينه، ما تكونش عجينه شايحه خلا، باش تجينا خفيفة. Voilà، هكا دخلت. زيدي ماما، حطيه. OK. Voilà، راني زدت المرة الثانية الفارينه، ها شوفوا كيفاش ولات. ودركا نحبسوا ال fouet ونكملوا الفارينه ونعجنوها بيدينا. هاي. شوفوا كيفاش طرية. هاتي ماما هاتي. Voilà، نعجنها juste مده même pas دقيقة هكا، نعجنها مليح، طرية خلاص. شوف حسني، même pas 20 ثانية وانا ندلك فيها. هكا ونحطها نغطاها ترتاح وتخمر مده 15 دقيقه، max تاعها 15 دقيقه. ما تخليوهاش dépasser 15 دقيقه، خاطر هذه عجينه ما تبقاش اكثر، sinon راح تطرح الخميره تاعها. voilà، شوفوا كيفاش طريه. انا راح نحطها نغطاها ونعاود نرجع la farce. voilà، بعد ما تقلات la farce تاعي راح نزيد لها نص مغرف طماطم مصبره هكا، ونحلها مليح ونخلاها تتقلى شويه، ومن بعد نمرقها بربع كاس ماء، ما نكتروش ياسر، juste ربع كاس ماء. دركا راح نمرقها بنص كاس ماء، اقل شوية من نص، ربع كاس ماء. voilà، نمرقها ونحركها مليح ونغطاها ونخلاها حتى تشرب الماء تاعها. هاي بعد ما نشفت لي la sauce تاعها مليح، نزيد لها شوية crème liquide ونزيد لها العظام ونطفي عليها. العظام ما نديرش ثلاثة parce que بانت لي ندير واحدة برك تكفي، juste باش نلم بها ما يحكم روحو الخليط تاعنا، ونطفي عليها ونزيدو لها العظام، ال fromage pardon، نزيدو لها فرماج ونخليوها يدوب هذاك الفرماج وتخلط مع بعضها. ريحتها. هاي الخمير، pardon، العجينة تاعي بعد ما خمرت رايحة directement نهزها، نحط شوية فرينه فوق ال plan de travail ونحلها. شوفوا كيف طلعت ما شاء الله. هذه 15 minutes بركه. بعد ما حليت العجينة تاعي، شوفوا ماهيش خشينه ياسر، مليحة برك. راح نحطها في الصينية تاعي. ها هي، بعد ما حليت العجينة تاعي في نص الصينيه، راح نحط في نصها la farce ونعاود ندير طبقه واحدة اخرى العجينة اللي بقات لي ونغطاها بها. voilà، وندخلها لل four على مده 15 دقيقة ونخرجها، نحمرها من الفوق ونخرجها. voilà، ها هي الخبزة تاعي، زدت حطيت لها شوية سانوج من الفوق وندخلها لل four. voilà. voilà voilà، شوفوا كيفاش طابت، جات ما شاء الله، ريحتها الله الله. شوفوا كيفاش. دركا راح نقصها. voilà، شوفوا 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 كيفاش. الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله. هاني قلت الله يبارك، جات تهبل، ريحتها ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها، وبنينه بنينه بنينه، impossible راح تبقى منها حتى شويه، راح ياكلوها كامله. هايا كولي. voilà.